اكثر بعرة اكرهها هي بعرة النزول. هنا صاحبنا الذكي نزلنا نزلة متأخرة ولقيناهم قدامنا عندهم اسلحة وشقونا شق. نفس ما قاعد تشوفون، حصلوا ثلاث كلات مجانية بسبب النزول الغبي مال صاحبنا. المشكلة مو هنا، المشكلة اخذ بدلتي. يا شباب، هذا حطيته ببالي وحفظوه كلش زين. رجعت نزلت، بس اذا اكتله اريد اللايك والاشتراك ما يوقف، فتفاعلكم لا تقصرون لان تفاعلكم نازل. لايك واشتراك ومتابعة. يا محمد، صوت ولك، ابلع. وين جاي ولك؟ وين؟ هذا نفسه اللي ماخذ بدلتي، والكعبة ما اعوفك يا عمري. ابلع، finish. لا، وقع صاحبي، فنشه. تعال ولك، وينه؟ تعال اقعد يا عمري. ارحب ريمو، ارحب يا وحش. ايه، الك الك يا سبع، والله سبع. يا محمد، حبايب القلب، لايك واشتراك لا تقصرون. واخذ الثار جماعتي واخذ الثاري، وهذول حراميه مال بدلات، ساعه يبوقون بدله موميا، ساعه بدلتي. المهم حبايب، لايك واشتراك ومتابعه لا تقصرون ابد.